واطلاق نار ما بيجي من هون؟ بيت بعيد. واطلاق نار ما بيجي من هون؟ هذا بيت مين؟ ما بعرف. فيك تصيبوه؟ بالرشاش بتجيبه. بتجيبه، بس ما في شيء، ما شايف شيء. شو بخ شو؟ والله في ابجورات، هذا البيت يعني بجاهز للسكن. بعد اشوف. مسكون عم مسكون. طول بالك. مش الابجورات مسكرة؟ كيف مسكرة نظام؟ يلا روح خلينا نصوت هلا، خلينا نكفي الصيد. هلا عايف بشوف بيصير.